دي تصريحات الأستاذ جمال علام رئيس اتحاد الكرة التي جانبه فيها الصواب، انه يطلع يقول منتخب كبير حاصل على اكبر عدد من البطولات الافريقية 7 مرات، ان تبقى اقصى طموحاته انه يوصل لبطولة افريقيا من رئيس الاتحاد المصري لكرة القدم. دي يعني أقل ما يقال عن جمال علام، وتصريحه ده أنه جانبه الصواب، لأن المفروض يا أستاذ جمال يا السادة أعضاء مجلس إدارة اتحاد الكرة إن المنتخب الوطني هدفه في الفترة اللي جاية إن شاء الله أن يحصد بطولة إفريقيا، إن يحصد بطولة إفريقيا، مش إن هو يتأهل لكأس الأمم الإفريقية، مش ان هو لا قدر الله يخرج من دور الثمانية الفترة اللي جاية، مش ان هو يوصل لنصف نهائي افريقيا. كل بلوغ الادوار ديت امر مرفوض. التأهل لكأس العالم هو امر طبيعي خلال الفترة المقبلة مع حسام ومع ابراهيم، لان هم قادرين على ده، لكن في نفس الوقت ما توصلش لكأس العالم وتظهر بالشكل اللي انت ظهرت بيه في 2018 وتخرج بصفر كبير جدا في مونديال روسيا. وبالتالي تصريح جمال علام رئيس اتحاد الكرة لا بلوغ المونديال هو طموحات الشعب المصري اللي جاب حسام وابراهيم حسن وفقا لتصريح النهارده حسام وابراهيم، او تحديدا تصريح حسام حسن، ان اللي مش جاب حسام حسن هو اتحاد الكرة، اللي جاب حسام حسن هو الشعب المصري. ووجه الشكر في تصريحاته الى القيادة السياسية، ولم يذكر من قريب او بعيد اتحاد الكرة. وبالتالي زي ما بقول لك، والدليل على كلام وصحة كلام حسام حسن ان حازم امام مش موجود النهارده في المؤتمر الصحفي، ان محمد بركات بس يكون موجود، ان حازم امام ما فيش اي مبرر هتطلع تقول من هنا لبكره ان انت كنت تعبان، انك انت كنت عيان، ان مش عارف ايه، تخلي المقربين منك يعني يدولك مبررات. امر زي ما بنشيد طول عمرنا بحازم امام، لكن تصرف النهارده هو تصرف غير مبرر وسقطه في تاريخ حازم امام كمسؤول وكعضو مجلس اداره داخل اتحاد الكره. عايز اقول لك على حاجه، بدل ما انت نشرت النهارده على صفحتك او على حسابك الشخصي على تويتر مبروك قد كده، كنا نتمنى انك انت حتى لو في البيت، ربنا يشفيك يا رب حسب ما قال المقربين منك، كنت تسجل فيديو وتبعته للمؤتمر الصحفي وتقول فيه ان انت 1 2 3 وتقول وتتكلم فيه. لكن النهارده الاستاذ جمال علام كمان اول حاجه هي الشماعه. احنا عندنا زي ما احنا متفقين، وزي ما قلت لكم دايما، ان احنا عندنا شماعتين: شماعه للمدربين لما يخسروا فيجي يقول لك الحكام، وشماعه للمسؤولين لما يفشلوا فيجي يقول لك الاعلام. اعلام ايه؟ هو الاعلام ماله؟ هو وانا قاعد هنا انا اللي هوصلك كاس العالم؟ هو انا اللي هحط السياسات، ولا انا اللي هحط الاستراتيجيه الخاصه بتطوير المنتخبات الوطنيه؟ هو انا اللي قلت لك ما تقعدش 3 سنين ما تجيبش مدير فني لاتحاد الكوره، ولازم لما تحصل كارثه بالخروج من دور ال16 تروح تجيب علاء نبيل المدير الفني لاتحاد الكوره؟ هو انا اللي قلت لك تحاول تفرض بعض الاسماء على حسام حسن ويرفض ان هو يجيبهم في الجهاز المعاون، وفي نفس الوقت يصر ويتمسك بمحمد عبد الواحد كمدرب مساعد الى جانب طارق سليمان طبعا المدرب، وسعفان الصغير مدرب حراس المرمى؟ اللي دخل الاعلام. طيب هطلع انا في الاعلام واحنا بنساند فيتوريا زي ما كنا بنقول، وبنساند يا جماعه الكلام ان انا اطلع واقول لك كل الدعم للمنتخب، كل الدعم، حسام وابراهيم احسن. هي مش كده.
هو حسام ابراهيم ليهم تاريخ كبير جدا جدا، محدش يقدر يتكلم، لكن في نفس الوقت النتائج هي من تصنع المدربين. فانت النهارده روي فيتوريا نتائجه من فشل الى فشل الى فشل الى فشل. هطلع اقول ايه بقى؟ اساند فيتوريا، ولا هو السلبيات والمشاكل بتحصل بعد ما بتحصل الكارثه اللي احنا بنقعد نقولها لك قبل كده؟ الفتره اللي جايه المفروض حسام وابراهيم حسن هيكون في معسكر خاص بالمنتخب الوطني في الامارات، هيخوض فيها 3 مباريات وديه امام كرواتيا وتونس ونيوزيلندا. انا مش مع فكره ان يكون مع يختار منتخب محليين بس، لان دي اول تجربه ليه. كل الناس مستنيه حسام حسن مع المنتخب الوطني. بكلمك بمنتهى الوضوح ان الكلام على ان حسام حسن المنتخب كان يفتقد الى الانضباط والحماس والروح اللي بيتميز ويتسم بيها التوأم حسام وابراهيم حسن.